عليكم بنات، مرحبا بكم في القناة ديالي. يوم جديد، فيديو جديد. غادي نشارك معكم بعض المشتريات ديالي من تيمو ليا ولبناتي. ان شاء الله غادي نوريكم جميع التفاصيل، واش يستاهلوا ولا ما يستاهلوش. اول حاجة غادي نبدا بها ان شاء الله هي هاد les bottes هذا، خديتو لبنتي، صراحة زوين، qualité ديالو زوينه. يعني صراحة شحال من حاجة كنت متخوفه منها، ولكن فاش وصلتني كلشي الحمد لله وصلني مزيان هذا. والحاجة الثانية اللي خديت ليها معاه هي هاد الجاكيت هادي اللي تا هي ما كنت كنتوقع غادي تكون بحال هكا. حتى صراحة بالنسبة للقياس الحمد لله وصلتني مزيان، هي هذيك. وخديت ليها مع هاد الجاكيت وهاد les bottes واحد الكسيوه، شاركها معاكم. الثوب ديالها مبرا سخيخ صراحة ديال هاد الوقيته هادي، كتجي على هاد الشكل هكا. دابا غادي ندوز نشارك معاكم شنو خديت لبنتي الصغيرة. alors بنتي الصغيرة خديت ليها هاد اللبسه ديال ميني زويونه، فيها هاد les détails في الكميمات. هذا هو السريويل ديالها، هو هذا كيجي على هذا الشكل، حتى هو كيجي واسع هكا شوية من التحت. خديت ليها هاد اللبسه الثانية حتى هي زويونه، حتى هي كيجيو فيها les détails بحال هكا، فيهم هاد les détails. السريويل ديالها زويون، في واحد الفصاله زويونه، كيجيو فنيونين في اللبسه ديالهم. خديت ليها حتى هي واحد الجاكيت غزاله سخيخنه، صراحة بالنسبة للثمن ديالها زوينة، حتى هي فيها قبيب هكا. دابا غادي ندوز نوريكم شنو خديت انا. خديت هاد البانطوفه هادي، ها هي زويونه صراحة، ها هي خديتها. وخديت معاها هاد ال bandeau هذا، مازال دايرة commande واحد البانطوفات، ان شاء الله منين يوصلوني نشاركهم معاكم. خديت هادو، خديت هاد les boîtes صغيورين صراحة زويونين، هادو كينفعوني على حساب lunch box، كندير فيهم هكا les sauces زويونين، الوليدات الشكيلات ديالهم كيعجبوهم. خديت هاد البواطه صراحة هادي كان كيسحب لي غتكون شي شوية كبيرة ولكن زوينة. هادي بواطه خديتها لبنتي، كيجمعوا فيها هكا الوليدات، نقدروا نديروا فيها زويهكات، خويتمات، des accessoires، boîte de rangement ستيتش. واخر حاجة هي هاد la montre هادي، صراحة زويونه حتى هي، كنت كنتوقع غادي تكون هكا. كانوا هادو هما المشتريات اللي خديت في هذه الطلبيه الاولى من تيمو. بصفة عامة التجربة كانت مزيانه، التوصيل حتى هو كان صراحة وصلني في اسرع ما كنتش كنتوقع، يعني 15 يوم توصلت بالطلبيه حتى للدار الحمد لله. ان شاء الله في الفيديو المقبل غادي نشارك معكم بعض المشتريات اللي خديتها لعيد ميلاد بنتي. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، ضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.